النساء العراقيات جرح، جرح، قوة، صبر، مناضلة. صعب أنه أكو كلمة يمكن توصف النساء العراقيات.